اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم رح نلعب ساكورا. طبعا في ناس بيحكوا انه مش تحديث بس الملابس، انه في وجه جديد. خلينا نشوف، عم بيحكوا عن هاد، ممكن يكون دقيقة وجه جديد. شو هون او هون؟ لا يمكن مش قصدهم اشي. حنعيد كل اشي، نشوف كله اخذناه، كل شي هون. Okay okay فيش اشي جديد، بس تعال نشوف. ولا في هون جديد بس انا ما شفته. هاد على فكرة هاد في يمكن وجه جديد، لانه هذا ما شفته ابدا ابدا، فهنعتبر انه هاد. احكي الصراحة الوجه شكله بيقرف. لا وجه صفر. طب الولد، yep وجه جديد هاد، هذا ابدا ما شفته. Okay حتى هاد. Oh my gosh، oh my gosh، oh my. Okay ليش هيك؟ ليش هاي القلوب already عنا اياها؟ شو هاد اللي هون تحت العين؟ شو هذا، قلب او اشي؟ Oh my gosh، هذا نص نص، هذا لا مش حلو، هذا للطفل الصغير. ايوه فمش كتير. بتعرف نسوي طفل صغير بهذا ايوه انا نحطك تروح على الحضانة، الحضانة الغريبة. Oh my God شكلي بقرف للأسف يعني. فهنشوف، راح نكون ولد ورح نشوف شو اسمه، نروح على المكان اللي بيكون في الحضانة ونروح نصغر نفسنا، هنصغر نفسنا. طب وين بيكون؟ Oh my gosh وين بيكون؟ وين بيكون ما بعرف، cake shop. خلص. Okay هيو. طب هون شو؟ Okay انا كنت بدي وجهي يتصغر، ابدا شكلي مو صغير بس. طيب okay هنسوي، نشوف، نروح بس اول اشي بقدر اقلدهم يعني. طب بقدر اقعد؟ Okay طب بقدر اكون اصدقاء من هدول ولا ما بقدر؟ لازم هم اشرار، فاذا يعني قتلتهم حيقتلوني، فانا بديش او طيب استنوا نحكي زي hi كيفك اخبارك يا بقدر تكون صديقي يعني. طب okay give me some money. Okay okay then okay شو قصده يعني؟ طيب استنى استنى استنى، كيفك اخبارك؟ بدي اياك تكون صديقي رجاء، مش تحبني تحبني بس تكون صديقي بس، هذا اللي عم اطلبه بس. اسمع استنى، كاري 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 مش okay. هنحكي معك وتكون صديقنا. صديقنا، تعرف شو يعني صديقنا؟ مش المفروض هلأ تكون صديقنا صح؟ مش هيك المنطق بحكي لازم أذل حالي وأجاملك كتير؟ دقيقة، هذا عم يحبني ولا ايش؟ اسمع صديقي اسمع. Okay طب oh my goodness. طب اسمع اسمع، okay مبين، okay معلش بتحكي I love you. طب ليش في صفر؟ ولا انا ممكن عمية؟ مستحيل. لا لا لا، انا عارفة هذا رقم، هذا رقم صفر، صفر في ال love، صفر في الاصدقاء، وصفر في العصب. okay، هو طبعا لسه بدأنا الفيديو بس، و10 like. انا مش عمية. فليش مش صديقي؟ انت بتلحقني انت؟ طب انت اعمل wait، احكي لك wait wait صديقي. بدي اياك تموت باي طريقة، موت او تعال. بتعرف؟ okay، طب استنى، انا بقدر اتصل فيك، فشي حلو. رح نحن نسوق سيارتنا. please ما تحكي لي ما بقدر اسوق، please ما تحكي لي please. روعة روعة روعة. okay، طبعا دي سيارتي. okay، okay طيب يلا، هاد صديقي الجديد الاصلع اللي ما بيموت، تخيلوا. استنوا بدر يعني زي، استنى استنى، تعال تعال صديقي، شوف يعني بدر. ايوه، mode 1 relationship lover. oh my gosh، like رورو. اوه بحبني. life 300. طب هلا ضربته كف. طب بديش اضربك كف، بدي اضرب واحد تاني، بس خليها بعيد. okay wait، فانا بدي نحن لانه اصدقاء ونحن تعرفنا على جديد، فمش رح نقتلك، حنقتل واحد من اصحابك التانيين ونعطيه اشي اكل عشان ما يقتلنا. فالسلام عليكم، هلا هلا هلا. okay خلاص، هنروح عند ال park. لا مش هون، cake shop. okay هنروح ننادي صديق واحد بس اللي حطيناه بعيد. okay، ايوه كاري، وهنحطك هون. ماشي. okay هلا status. okay okay ماشي. شو items are full؟ Wait، لا لازم نحكي له سامحنا please، سامحنا please. طب okay استنى استنى استنى، انت شو؟ okay كاري، okay home girl، هعطيك هذا الاشي وخلينا ناكل. دقيقة، وين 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 وين؟ Okay هناخد، ايوه. okay استنى استنى، I love you, wait. Okay تعال هنعطيك هذا، please ما تحكي لي انه. Okay كيف تحكي له يسامحني؟ يعني يضل اعمل له hug و oh my God انا قاعد احكي hug، لا مش hug مش hug مش hug، انا بدي اياك تبعد. تعال تعال استنى انت. Okay okay كيف بدي اياك تسامحني يعني please؟ ما ليش معصب؟ طيب لما حكيت له سامحني صار يعمل هيك. سامحني انا يعني سامحني، احنا اصدقاء. هلا عرفت انه انت ما بتموت وهذا شيء حزني، ف please عم بعملك hug، ليش عم بزل حالي؟ خلاص موت، بديش اياك. معصب. طب هين بطلع لي اشي وجوه. اوه راح العصب. طيب دقيقة، طيب سامحنا سامحنا. Hug، عملنا لك hug، لا عملنا لك كاري بالغلط. طب hug، ليش لسه معصب؟ Hug، ليش لسه معصب؟ بس افهم ليش معصب. تعرف wait خلص مع السلامة. تعجبت انك وقح وشرير وسيء و بس bye bye. ناخد هالقطة كمان نسرقها. Oh my God ما okay القطة. Oh my gosh، طب انتي hungry؟ Oh my god، دقيقة هنعطيكي ساندويش. ما شاء الله. بل بل بعل، ليش ما بتاخديه؟ عن جد انك شريرة. فكرت انه زي ما شاء الله بلعتها. شريرة. وك انتي hungry 21 صار، كلي. تقدر تعطيني فلوس؟ okay تعطيني. عدلك شريرة، شريرة كثير. وبس، بنشوفكم في الفيديو الجاي، bye.